مرحبا بكم في قناة السياسة والقانون، تتعلمون فيها مصطلحات قانونية سياسية وكذلك أشياء أخرى. إذا أردتم أن تصلكم فيديوهات جديدة فما عليكم الاشتراك فقط وتفعيل الجرس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس اليوم راح نتعرض إلى موضوع les sources des droits بمعنى مصادر القانون. راح نتعرض أولا les sources des droits بصفة عامة. نبدأ بلي sources matérielles هي المصادر المادية، ثم بعد ذلك نتطرق إلى les sources formelles هي المصادر الرسمية، وكذلك بعد ذلك نتعرض إلى les sources informelles بمعنى المصادر الغير رسمية. هذا بصفة عامة. في الجزء الثاني سوف نتعرض إلى les sources des droits algériens بمعنى مصادر القانون الجزائري، وراح نعالج فيها خاصة les sources formelles principales بمعنى المصادر الرسمية الأصلية أو الأساسية. في دروس أخرى إن شاء الله سوف نكمل هذه المصادر مع مصادر أخرى لتأتي أمامكم les sources formelles subsidiaires هي المصادر الرسمية الاحتياطية، والمصادر الغير رسمية التفسيرية les sources informelles interprétatives. إذا راح نبدأ بلي sources des droits بصفة عامة. Nous devons faire la différence entre trois types de sources. Les sources matérielles هي المصادر المادية، و les sources formelles المصادر الرسمية، و les sources informelles هي المصادر الغير رسمية. نبدأ بلي sources matérielles des droits. On entend par le terme source matérielle des droits l'origine de la règle juridique بمعنى cela veut dire tout ce qui contribue ou a contribué à créer l'ensemble des règles juridiques applicables dans un État à un moment donné. Autrement dit, ces sources contribuent à former la substance, la matière des droits. باختصار بالعربية هي نقصد بالمصادر المادية أصل القاعدة القانونية، أي كل ما ساهم أو يساهم في خلق القاعدة القانونية. في المطبقة أكيد مطبقة في دولة ما في زمن ما. هذه المصادر تخلقنا تساهم في خلق مادة القانون، المادة القانونية، أوكي، بمعنى هي المادة الأولية، أوكي، للقانون. لذلك نجد فيها تساهم فيها عدة ظواهر اجتماعية وسياسية مثل الدين، المجتمع إلى آخره من الظواهر اللي تساهم في خلق المادة الأولية للقانون. أوكي، voilà. Donc ننتقل الآن إلى les sources formelles et informelles بمعنى المصادر الرسمية والغير رسمية. On entend par source formelle les sources directes que le juge doit en tenir compte. نقصد بها المصادر الرسمية هي المصادر المباشرة والتي هي رسمية، أكيد راح القاضي يلجأ إليها بالدرجة الأولى وقبل كل شيء. Les sources informelles ce sont des sources interprétatives. هم المصادر الغير رسمية هي مصادر تفسيرية que le juge ait recours juste comme une source d'inspiration. بمعنى القاضي يلجأ إليها فقط كمصدر إلهام، وليست كالمصادر الرسمية التي يجب أن يلجأ إليها بدرجة قبل كل شيء. ننتقل إلى الجزء الثاني إذن من هذا الدرس ونتعرض فيه les sources des droits algériens. Les sources du droit algérien se divisent en trois catégories. أولا les sources formelles principales هي المصادر الرسمية الأساسية أو الأصلية.
Les sources formelles subsidiaires بمعنى مصادر رسمية احتياطية و les sources informelles اللي هي المصادر الغير رسمية interprétative بمعنى تفسيرية. كما تشاهدون على الشاشة المصادر الرسمية الأصلية، المصادر الرسمية الاحتياطية ومصادر غير رسمية تفسيرية. ننتقل الآن إلى les sources formelles principales. نبدأ بها هي الأولى، المصادر الرسمية الأصلية الأساسية. Grand 1, la législation est la première source des droits algériens. Le juge doit recourir en premier lieu au texte législatif. بمعنى أنه التشريع هو المصدر الأول للقانون الجزائري، وبالتالي فالقاضي يلجأ إليه أولا وقبل كل شيء إلى النصوص القانونية. فالقاضي يلجأ أولا وقبل كل شيء إلى النصوص القانونية. La législation se divise en 3 catégories. التشريع ينقسم إلى 3 فئات selon leur classement dans l'hiérarchie des lois، حسب ترتيبها أو تسلسلها في الهرم القانوني. التشريع يعد المصدر الرسمي الأول للقانون الجزائري. هذه محاولة إعطاء بالعربية مفهوم بالعربية. معنى هذا أن القاضي يجب أن يلجأ إليها أولا. قواعد التشريع إذن تنقسم وتتدرج من حيث أهميتها إلى: أولا A Grand A la Constitution، التشريع الأساسي. La Constitution est la norme suprême، بمعنى أن الدستور هو القانون الأسمى في البلاد. La Constitution peut être à l'origine d'une assemblée constituante, un référendum ou d'une assemblée et référendum بمعنى الاثنين معا. Comme elle peut être aussi la conséquence d'un contrat conclu entre gouvernants et gouvernés, ou d'un octroi du gouvernement roi, dictateur, etc. نشرح بالعربية. La constitution قلنا هي القانون الأسمى في البلاد. La constitution يمكن الدستور يمكن أن ينتج عن جمعية تأسيسية. جمعية تأسيسية أو استفتاء. الحالة الثالثة جمعية تأسيسية زائد استفتاء، أي معا في 2. والحالة الرابعة كونترا، c'est-à-dire يمكن أن ينتج عن عقد مبرم ما بين الحكام والمحكومين. كذلك يمكن أن يكون منحة octroi du gouvernement من الحاكم، سواء كان هذا الحاكم roi أو ديكتاتور. كما تشاهدون الآن بالعربية، كل شيء اللي شرحته بالعربية موجود أمامكم. يمكن خاصة الثاني يمكن أن ينتج الدستور عن جمعية تأسيسية أو استفتاء الاثنين معا. قد يكون كذلك نتيجة لعقد مبرم ما بين الحاكم والمحكومين، أو منحة من الحاكم ملك ديكتاتور إلى آخره. Les traités internationaux المعاهدات الدولية B. Les traités ratifiés par le président de la République dans les conditions prévues par la Constitution sont supérieurs à la loi. بمعنى المعاهدات التي يصادق عليها رئيس الجمهورية حسب الشروط المنصوص عليها في الدستور تسمو على القانون، المادة 150 من الدستور. ثم يأتي بعد ذلك Grand C، المرتبة الثالثة، القوانين les lois. Les lois فيها أنواع. les lois organiques، نبدأ باللي lois organiques. Ce sont des lois élaborées par des procédures spéciales et portent sur des matières revêtant une importance ou d'une importance, car elles déterminent généralement le fonctionnement des organes étatiques. Elles sont adoptées à la majorité absolue des députés et des membres du Conseil de la Nation. Elles sont soumises à un contrôle de conformité par le Conseil constitutionnel. بالعربية نقصد بها القوانين العضوية. هي قوانين أساسية تأتي تكملة لأحكام الدستور، وتقع بين فئتي القوانين الدستورية والعادية، وتوضع بإجراءات خاصة وتتناول مسائل ذات أهمية، وذلك لأنها تحدد بشكل عام أداء
أجهزة الحكومة le fonctionnement des organes de l'État ou étatique يتم تبنيها بالأغلبية المطلقة للنواب وأعضاء مجلس الأمة c'est-à-dire la majorité absolue des députés et des membres du Conseil de la Nation تخضع لفحص المطابقة للدستور من قبل المجلس الدستوري c'est-à-dire elle soumise au contrôle ou bien à un contrôle de conformité à la Constitution de la part du Conseil constitutionnel. Voilà pour aujourd'hui. Donc الدرس تاع اليوم يقف هنا نتوقف هنا إن شاء الله سنكمله في دروس أخرى نكمل بقية المصادر. إلى ذلكم الحين دمتم في رعاية الله وحفظه وإلى اللقاء.